هل الزمالك في ورطة بسبب مقدم عقد ميدو أبو حميد؟ بالتأكيد، لأن إلى الآن الزمالك يعني مستشار جلال إبراهيم رئيس نادي الزمالك يبحث عن السيولة المادية لتوفير مقدم عقد ميدو اللي ممكن يحصل في السنة الواحدة على 10 ملايين جنيه كما كان عقده عندما كان معارا في مطلع الموسم الماضي في عهد مجلس ممدوح عباس. وهناك تضارب في الأقوال ما بين مد ممدوح عباس يده في الصفقة ببعض المبالغ المالية وما بين نفي المستشار جلال إبراهيم بتدخل حد من أعضاء المجلس السابق أو حد من رموز النادي في مد يد العون في دعم صفقة ميدو المالية. يعني الزمالك يحصل على 50,000 دولار من ليلس البلجيكي مقابل رحيل أيوة، ولجنة المئوية تقرر تكريم شيكابالا لي أنا مش عارف مطرب عالمي من بلاد الفرنجة لإحياء مئوية الزمالك. يعني الموضوع أبو حميد؟ الموضوع باختصار ان في ظل تنكر بعض الفنانين الزملكاويه من احياء حفل المئويه والمغالاة الماديه، فبالطبع لجنه المئويه في ورطه كبرى. فبالتالي اذا اعتمدت لجنه المئويه على ما يسمى بانصاف النجوم من المطربين، فكان هناك مقترح ان يكون في فنان عالمي، معنى كلمة عالمي أكيد من جنسية أخرى مختلفة سواء من أوروبا من دولة مثل أسبانيا أو مثل فرنسا لمشاركة هؤلاء الفنانين. طب أبو حميد خليني أستوقفك عند هذا الخبر العاجل المطوع. لا نية للتعاقد مع حسن مصطفى، واللاعب يستغل اسم الرائد السعودي لزيادة عقده مع الزمالك. يعني مسؤول نادي الرائد السعودي رئيس مجلس إدارة النادي بيقول أن ليس لدينا النية للتعاقد مع حسن مصطفى، وأن تم استغلال اسم النادي عشان اللاعب يغالي على الزمالك في التجديد. بالفعل معنى الخبر ده بالفعل فهد المطوع رئيس نادي الرائد السعودي بينفي بشدة نية التعاقد مع حسن مصطفى لاعب خط وسط نادي الزمالك. بالفعل احنا معنا أيضا أكثر من خبر، ولكن دعني أوضح ما جاء على لسان بعض القانونيين في نادي الزمالك توضيحا لحكم المحكمة الذي صدر أمس. تفضل. بنقول ان المحكمة قبلت الطعن شكلا ورفضت الشق المستعجل. أيوة. يعني ان دايرة البحوث قبلت الطعن من حيث الشكل، يعني من حيث المواعيد، ان الطعن يعني تم تقديمه في الموعد المناسب او الموعد المحدد وهو مقبول من الناحية الشكلية. اما من ناحية رفض الطعن في الشق المستعجل فهذا يعني أن المحكمة لم ترى الجدية في الشق العاجل، لأنه تم تنفيذ الحكم فعليا بتعيين مجلس مؤقت لمدة عام. وهنا جاءت التصريحات اللي حضرتك اتكلمت عليها، ان المستشار جلال ابراهيم قال ان العبء ثقيل وان المسؤوليه كبيره، وفي الوقت نفسه اكد انه تحدث